السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعي إبراهيم المنيسي في كل مكان. تطورات كتيرة وأخبار مهمة وتعليقات ضرورية على كل اللي حصل في الساحة الرياضية في الساعات الأخيرة. يمكن في النادي الأهلي 5-6 محاور مهمين. الأولى الخاصة بإمام عاشور وكل الدوشة اللي حصلت بسبب الخناقة اللي بينه وبين بعض أفراد الأمن في أحد المولات في مدينة الشيخ زايد في الجيزة، بسبب ما تعرضت له زوجته من مضايقات ومعاكسات من بعض الشباب في المول. وعايز اقول 3-4 نقاط في المسألة ديت. النقطة الأولانية خاصة بالظروف اللي المجتمع فيها والحالات اللي البنات والسيدات بيتعرضوا لها من مضايقات وتحرش ومعاكسات، واللي القانون بيواجه ده بصرامة. لكن كمان أفراد الأمن في مثل هذه المولات والتجمعات لازم يقوموا بدورهم. انت مش دورك بس ماسك تليفون وواقف، انت دورك حماية كل الناس اللي موجودة. ولما القانون يكون بيجرم كل عمليات التحرش والمعاكسة والمضايقات وقلة الأدب اللي ممكن البنات والسيدات يتعرضوا لها من شباب منفلت حالته انتوا عارفينها بتبقى عاملة ازاي، يبقى ده الدور المهم جدا على رجال الأمن الخاصين اللي موجودين. النقطة الثانية أو الثالثة خاصة بإمام عاشور. المسائل في مثل هذه الأمور بتبقى عايزة هدوء شوية. العصبية والتشنج والانفلات ما بيحلش مشاكل. صحيح إنه كل واحد بيبقى رد فعله حسب اللي اتحكى له، حسب الطريقة اللي تم التأثير عليه بيها، فرد فعله بيختلف. إنما في الأول وفي الآخر لو ده يعني مكان فيه انضباط وفيه التزام وفيه احترام ما يحصلش ده كله. ايه مدى ردة فعل امام عاشور او غضبه؟ هو راجل شرقي، متهيالي لو تعرض لاي ظرف اي حد غيره درجات رد الفعل هتبقى متفايتة ومتباينة حسب رد المكان. انما كمان يلاحظ بالنسبة لامام بدري قوي ان احنا نقول ان في خناقة في مول الساعة 6 الصبح. ده كلام ابدا يخلينا نلفت النظر تاني وتالت ورابع للمشكلة اللي اتكلم عليها مستر مارسيل كولر مؤخرا، ان اللايف ستايل بتاع اللعيبة لازم تراعي حياتها وتراعي ظروفها وتراعي صحتها وتراعي الراحة بتاعتها وتراعي كونها لاعب محترف. صحيح انه ممكن يكون ما كانش وانه راح متأخر او غيره، لكن في المجمل سهر لعيبة او تواجد لعيبة بره البيت لهذا التوقيت المبكر، احنا ده امتداد لليوم 6 الصبح، يعني بنتكلم صعب جدا على لعيب كورة يكون صح الوقت ده. انا بحب اتكلم دايما في الصح، وبحب اتكلم ايه الغلط وايه الصح. غلط المعاكسات، قلة الادب اللي ممكن البنات او الزوجات او السيدات يتعرضوا لها، دي قلة ادب وسفالة يجب انها تقاوم بكل الحسم والحدة من النواحي القانونية ومن رجال الامن اللي موجودين، حفاظا على حق الناس انها تبقى موجودة في مكان عام زي كده. لكن كمان لكون امام راجل رياضي ولاعب كرة، اولا التواجد في مكان زي كده او مكان بره البيت حتى في توقيت الساعة 6 الصبح مسألة يعني تتسجل ضده مش تتسجل معاه، عشان نبقى صراحة ونبقى أمنا ونبقى حريصين على إرساء القواعد والنظام الصح. النقطة الأخيرة، طب موقف الأهلي إيه من خناقة إمام؟ طبعا الوقت كان سريع وكان إمام عنده تمرين النهارده، ولما الكلام أثير قعد معاه الكابتن خالد بيبو سمع منه على نص الحكاية، ودلوقتي نركز في المباراة وبعد المسألة يتقيم الموقف ايه اللي حصل وايه الخطأ اللي حصل فيه بالظبط. وفي النهاية لو الولد امام مظلوم الاهلي هيقف جنبه بقوة، لو امام غلطان الاهلي هيحاسبه بقوة برضه في الحالتين. حاجات زي كده مفترض انها ما بتعديش. عايز اقول لكم بص يا ابو الصحاب، بيقول لك خناقه امام عاشور مع احدى افراد الامن في مول في الشيخ زايد، ولقطه ما تصحش. في واحد يعني بيقول لقطه ما تصحش من امام عاشور. بس عايز اقول لكم عن حاجه بس في البدايه قبل ما اتكلم في الموضوع ده. هو امام عاشور مش ابن خالتي يعني عشان ادافع عنه او ما دافعش عنه او اهاجمه، يعني انت فاهمني، يعني مش لا هاجم ولا هدافع، بس هو يعني عايز اقول كلمتين بس. هو امام عاشور ده بني ادم، صح؟ بني ادم زي ما انت بني ادم وانا بني ادم وكلنا بني ادمين، يعني فاهم انت ازاي؟ لنا حياتنا الشخصيه وحياتنا الخاصه. هو بيقول لك الراجل عاكس مراته، فطبيعي يعني انت مستني منه ايه مثلا؟
الاستاذ الجميل اللي بيقول لك لقطه زي كده ما ينفعش وما يصحش يا امام وبتاع. والله على قناه اون تايم سبورت من شويه كان لسه في واحد، والله هو زملكاوي بس انا مش عارف هو اسمه ايه يعني بصراحه. بيقول ما لقطه مش حلوه يعني، مشهد مش حلو من امام عاشور. باشا لو انت مكانه بقى كان هيبقى ايه الوضع؟ كنت هتبقى ايزي ولا ايه الدنيا؟ انت وظروفك بقى. بس هو يعني الراجل انا شايف من وجهة نظري، والله زي ما بقولك كده هو مش ابن خالتي عشان يدافع عنه، بس من وجهة نظري هو طبيعي يعني. التصرف اللي هو عمله طبيعي جدا يعني، طبيعي جدا لأي حد في مكانه يعني. انت مستني منه ايه؟